your life purpose is not about you only. الغرض من حياتك مش متعلق بيك لوحدك. بنقعد كتير قوي الناس اللي بتفكر يعني تدور معنى حياتي، ايه البيربز بتاعي، طب يبقى كذا ولا كذا ولا كذا ولا كذا، طيب اعمل دي ولا دي ولا دي ولا دي. بنقعد نضيع وقت وطاقة كتير قوي في الوقفة دي، في العطلة دي. اللي عايزة اشاور لك عليه النهاردة انه مش هتعرف توصل للبيربز بتاعك الا لو قعدت وقت كويس قوي بتركز، وقت من عمرك، يعني مش وقت اللي هو دلوقتي فبعد سنة هعرف، لا، وقت من عمرك. كام حد لو دورت كده في جوجل هتلاقي امثال كتير جدا لناس هي اكتشفت البيربز بتاعها بعد ال40، بعد ال50، بعد ال60. ارقام كده تخض. يعني انا هعيش كل ده معرفش حاجة عن البيربز بتاعي، او هعيش كده تايه مش عارف انا عايش ولا ميت ولا مستني اموت ولا ايه بالظبط. هعيش كل ده في الحالة دي او في المود ده؟ لا، اوعى تعيش كل ده في المود ده. عيش كل ده بتبني خبرات، بتبني مواهب، بتبني تعلم، بتبني experience، بتبني شخصية ينفع تستخدم، بتبني سكة تمشيها. عيش بتبني، لكن اوعى توقف وتعطل حياتك عشان انت لسه مش عارف ايه الهدف من حياتك. قضي وقت مع نفسك، مش لازم طول الوقت لكن جزء من الوقت. قضي وقت مع نفسك، قضي وقت مع الطبيعة. بص للسماء، بص للبحر، للمية، للنيل، بص للزرع، اتأمل في الحاجات دي. شوف قد ايه عظمة الخالق اللي عملها. اتأمل في الناس، بص في وشوش الناس، شوف قد ايه الناس موجوعة ومحتاجة وشايلة. وشوف انت، فكر ايه اللي ممكن ابادر بيه، ايه اللي ممكن اساعد بيه. الحاجات دي ممكن تنور لك في اوقات مختلفة جدا ايه اللي ممكن يكون البيربز من حياتك. اعرف حد قعد ما يقرب من 10 سنين يدرس مجالات مختلفة كتيرة جدا، وما كانش متخيل في يوم من الايام ان هو يشتغل بالمجالات دي. هو بس بيفكر انه يعني بطور نفسي، يعني مثلا بشتغل على سلوكياتي، مثلا افكاري في حاجات مش مظبطه فبحاول اعدلها، مثلا اساعد بيتي، اساعد مراتي، اساعد ولادي. بيفكر كده، هي دي السكه اللي هو في دماغه. بعد 10 سنين الله فتح قدامه انه هي دي السكه، هو ده البيربز، هو ده اللي انت هتعيش تعمله لغايه ما تموت. هي دي القضيه اللي انت ممكن تموت عشان خاطرها. فتذكر انه احنا مش بنعرف المعنى من حياتنا في لحظه، مش بتيجي في لقطه كده كاموفلاج خلاص انا عرفت المعنى من حياتي. عيش ابني، عيش اتعلم، عيش اتامل وفكر. هتحس انك عايش، لكن طول ما انت عايش بس عشان تاكل وتشرب وتنام وتشتغل وتعرف المعنى من حياتك، انا لازم اركز اعرف ايه المعنى من حياتي، هتحس ان انت مش عارف، فتحس ان انت عطلان. استمتع وعيش اليوم بيومه وكبر نفسك، ده يسلمك اكتر لوقت جاهز فيه ان انت تستقبل معرفة ايه المعنى من حياتك.